ياسر يحيى رئيس مجلس إدارة النادي المصري واحد مدرب النادي. حضرتك متواجد دلوقتي في معسكر الفريق الإسرائيلية. بعد الاستفادة الكبيرة اللي احنا شفناها للنادي، عاوزين نشوف نعرف روح حضرتك من الفريق الموسم ده. والله زي ما انت شايف كده وزي ما انت شايف الحمد لله البداية السنة دي غير السنة اللي فاتت خالص. السنة اللي فاتت أعتقد ما كانش فيه فترة إعداد. بدأنا الأمور متأخر قوي، حتى الصفقات ما كانتش على المستوى اللي يرضي جماهير النادي المصري. لكن يعني السنة اللي فاتت زي ما بتقول كانت سنة استثنائية، لكن السنة دي احنا بدأنا بدري. يمكن الحمد لله ربنا وفقنا في مجموعة من الصفقات اللي أنا شايفها إن شاء الله والناس شايفة إن هي هتعمل حاجة، وإن شاء الله يا رب بس توفيق من عند ربنا ونحقق آمال وطموحات جماهير النادي المصري إن شاء الله. حضرتك شايفك يعني واقف مع كابتن طارق يحيى، هل في صفقات جديدة ناس بيفكر هو يمشيها في أي حاجة من كده؟ لا خالص، أنا كنت بس أنا كنت في القاهرة في اجتماع في الأندية، كنت أرجع بس أعدي على كابتن طارق أتكلم معاه أشوف الأمور وبتاع، نتكلم في موضوع الملابس والقصة بتاعت الملابس، بسأله على ايه الأخبار واللعيبة. الحمد لله هو مطمن جدا ومبسوط من مستوى جميع اللعيبة، يعني هو ما قاليش حد بعينه. وأنا شايف الروح المعنوية، يمكن لما وقفت اتفرجت شوية الروح المعنوية مرتفعة، اللعيبة عندها حماس غير عادي، حاجة جديدة ما شفتهاش بصراحة يعني. فيا رب بس التوفيق يبقى معانا ونحقق حاجة كويسة إن شاء الله بإذن الله. يعني الصفقات هتنتهي بحضور الياسو ونخلص الموضوع بتاع مسعود بإذن الله. بإذن الله. يعني أحمد مسعود نشوف في النادي المصري بإذن الله إن شاء الله. احنا شغالين في الموضوع، واعتقد احنا يعني والله هو تمسك الولد بينا كمان هو اللي مخلينا متمسكين اكتر بيه. مسعود يعني قال حتى مش هلعب غير، يعني حتى لو قعدت في بيتنا مش هلعب النادي المصري، ده اللي مخلينا متمسكين بيه. قدمنا عرض لا النادي في قناه بني سويف الاستاذ احمد سعد طلب مبلغ معين كان يتكلم معايا واتكلم مع كابتن طارق ووافقنا. بعد كده قال لك المقصه دخلت وعلى السعر، فيعني احنا ما فيش تاثير مننا، لكن بصراحه بنشوف حاجات كده ما شفناهاش قبل كده، لكن احنا متمسكين بالولد وان شاء الله مش هنسيبه باذن الله، هيبقى معانا. كلمه اخيره كده للجمهور بورسعيد. يعني بشكرهم لمساندتهم لينا السنه اللي فاتت. انا عارف ان كانت سنه صعبه مرت علينا كلنا، وان شاء الله بس يكونوا في ظهرنا وفي ظهر الفريق ان شاء الله، ويا رب نقدر نساعدهم ونحقق امالهم السنه ان شاء الله. شكرا.